خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم او زاد ماروك. كنشكركم كيف العاده على الدعم ديالكم. الحلقه ديال هذا اليوم: الجزائر تنشر منظومه اس 400 على الحدود المغربيه وتنقل طائرات مقاتله روسيه الى تندوف. هنا كنشوفوا الكبرانات ملي خسروا في المجال الدبلوماسي وكلاو العصا مع المملكه المغربيه وكذلك في السياسه الدوليه، وكاع داك الوهم والكذوب اللي صنعوا على الجمهوريه الوهميه ديال البوليزاريو كلشي بان على حقيقته. دابا كاع الدول ديال العالم ما بقاوش كيديروا فيهم الثقه. هنا كنشوفوا بان هاد الكبرانات حماق وكيوجدوا عند حرب مباشر مع المملكه المغربيه، ما كيتكلفوش بالمشاكل الداخليه ديال بلادهم ومخليين الشعب الجزائري في الفقر وكذلك في الطوابير باش يمشي يشري شكاره حليب ولا كيلو ديال بطاطا، ومقابلين غير المروك. هنا كنشوفوا الكابران شاف ديال الحماق اللي هو سعيد الشنقريحه قائد الاركان ديال الجيش الجزائري، مازال كيهدد المملكه المغربيه. يلا بدينا السنه والسيد كينشر الاسلحه وكينقل طائرات مقاتله وكيقربهم لعند الحدود ديال المملكه المغربيه. وشنو كيقول في واحد الجريده؟ كيقول بان المملكه المغربيه كتلعب على الاعصاب ديال الجيش الجزائري، بان الجيش الجزائري ما بقاتش عنده الثقه في القوه ديالو والمغرب كيلعب على الاعصاب. كنشوفوه كيولي يهضر بتهديدات ضد المملكه المغربيه، ولهذا كنشوفوا رسلوا واحد الرساله لعند المملكه المغربيه وكينشروا منظومه اس 400 تريومف اللي هي منظومه ضد السلاح الجوي ضد الطائرات. وهنا كنشوفوا بان الكبرانات خايفين من شي هجوم جوي ديال المملكه المغربيه، وراهم كيعرفوا بان المملكه المغربيه اخيرا شرات الطائرات بدون طيار وغادي تدخل في الصناعه ديال الطائرات المسيره الانتحاريه الاسرائيليه. هنا خايفين من شي هجوم جوي ضد الجزائر ولا ضد الجمهوريه الوهميه. ودابا راهم عارفين اي جنود ديال المرتزقه اللي كيدخلوا لعند المنطقه العازله ويبغيو يقربوا لعند الجدار الامني المغربي كيتبندر. عرفوا بان المغرب الميزان ديال القوه التقلب والميزان ديال القوه لصالح المملكه المغربيه، ولهذا لاول مره مشاو كينشروا هاد الاسلحه جد متطوره اللي هي الاس 400 المعروفه من صنع روسي، وهي جد ممتازه بلا ما نكذبوا. هذه راه ماشي خرده واخا ديال روسيا، ولكن هذه عطات الخبره ديالها، عطات النتيجه ديالها، وبداو كينشروها على الحدود مع المملكه المغربيه باش تعرفوا هذه الانظمه اس 400 اللي هي هذه. وهنا كنشوفوا كذلك النقل ديالها على الشاحنات. كنشوفوها هنايا بان راهم كينشروا هاد الانظمه هذه اللي كانوا شراوها في 2016 ولكن ما عمرهم خرجوها، ولكن دابا خرجوها مباشره ضد المملكه المغربيه. دابا بداو كينشروها على الحدود، ولكن في اي بلاصه. الحدود مع المملكه المغربيه كتمشي من المحبس الى السعيديه، ولكن ما عارفينش في اي جهه غادي ينشروها. انا بالنسبه ديالي كنقول بان هاد الانظمه الروسيه ما غادي ينشروها الا مع الحدود ديال المنطقه ديال تندوف، حيت باش الا كان شي حرب ما غاديش يديروا حرب شامل مع المغرب، غادي يكون حرب بوكاله البوليزاريو وغادي يديروه في الجهه ديال تندوف. علاش؟ حيت تندوف ولا كيتطور، المطار ديال تندوف ولاو كيخدموه وكيجدوه باش تكون قاعده جويه جد خطيره في واحد المكان استراتيجي اللي غادي يكون ما بين المغرب وموريتانيا. وهنا كتسمى الخطر اللي عندهم وهو الجهه ديال الصحراء المغربيه. هنا كنشوفوا في الجريده كيقولوا بان للمره الاولى كتسمى كينشروا على الحدود مع المغرب، وبأن فيما اعتبر مراقبون أن الخطوة الجزائرية رسالة حازمة للمغرب باش تعرفوا بأن هذا الشيء راه إشارة. بداو دابا كيخوفوا المغرب، احنا خرجنا أحسن سلاح اللي عندنا لمواجهة شي هجوم اللي يجي من المملكة المغربية. ودابا عارفين بأن المغرب كذلك القوة الجوية ديالو بدات كترتفع بزاف، وراه تكلموا عليها
كذلك اسبانيا تكلمت على هذه القوه الجويه، وشافوا المغرب ماشي في واحد الاتجاه باش يولي قوي جويا. الهجوم الجوي المغربي غادي يكون احسن قوه جويه في المنطقه، حيث مع الطائرات المسيره التركيه وكذلك الاسرائيليه والفرنسيه والامريكيه، ودابا غادي تكون حتى الاسرائيليه بصنع مغربي. هنا الجزائر مشات كتنقل الطائرات الميغ 29 اس ام تي اللي عندها اللي هو هذا، وكذلك السوخوي 30 اللي احسن مقاتله اللي عندهم دابا من صنع روسي، مشاو كينقلوهم لعند الجمهوريه الوهميه لعند تيندوف، حيث ولايه تيندوف دابا ولات تحت السيطره ديال البوليزاريو بلا ما نكذبوا على راسنا. من جات وزيره الخارجيه ديال جنوب افريقيا مشات راسها تما، شكون اللي استقبلوها الناس القياد ديال البوليزاريو، ما كانش تما لا الوالي ديال تيندوف ولا العامل ولا حتى شي واحد، كانوا تما الا البوليزاريو اللي استقبلوها في المطار ديال تيندوف. هنا باش تشوفوا بان ديك الولايه هذيك ولات تحت السيطره ديال البوليزاريو، وشكون اللي كيتحكم في ولايه تيندوف وهو البوليزاريو. الا بغاو يعطيوهم شي اراضي غادي يعطيوهم الاراضي ديال تيندوف. هنا في الجهه ديال تيندوف على حسب الجرائد الاسبانيه كانوا قالوا بان راه من شروط ما الصواريخ ملي بداو كيتبندروا، وملي داك الشاحنات اللي تحرقوا اللي ماتوا فيهم 3 ديال المدنيين الجزائريين اللي حرقتها المخابرات الجزائريه والمرتزقه ديال البوليزاريو، ومشاو كيتهموا المغرب، قالوا راه قصف ما تقصف. ديك ساعتين المينورسو مشات دارت لونكيت ديالها، قالت بان داك الشيء تحرق. هنا كنشوفوا بان نشروا تما صواريخ مضاده للجو في هذه المنطقه ديال تيندوف، وكذلك شفنا الخدمه اللي كيخدموا اللي كيطوروا المطار ديال تيندوف، شفنا كيكبروا المطار ديال تيندوف، داروا تما لي زونغار فاش يستوكيو الطيارات، كبروا لي بيست، كيبنيو بيستات جداد، وكتسمى هنا كتشوفوا كاع هادشي اللي كيبنيو هنايا جديد باش تولي قاعده جويه عسكريه في واحد المنطقه استراتيجيه اللي قريبه عند الصحراء المغربيه وكذلك عند شمال موريتانيا. هنا كتشوفوا كاع هاد التطور هذا باش يقدروا يستعملوا داك الطائرات الميغ 29 اس ام تي وكذلك السوخوي 30. هنا علاش غادي يديروا ديك الانظمه ديال اس 400 في هذه المنطقه هذه؟ على هذا الشيء هذا، حيت من طوروا المطار وغادي يكونوا فيه طائرات من احسن طائرات اللي عندهم هما اللي كيكسبوهم، ما غاديش يديروا داك الاس 400 في مثلا في الجهه ديال فيكيك ولا في السعيديه ولا في الجهه ديال بشار، غادي يديروه باش يحميو هذا المطار هذا. تسمى داك الانظمه ديال اس 400 غادي تكون قريبه لهذا المطار ديال تيندوف اللي خسروا عليه مال واللي مشاو طوروه مع مهندسين اللي جاو من روسيا وكذلك جزائريين، وطوروا هذا المطار باش تولي قاعده جويه عسكريه ديال الجزائر. هنايا كذلك الجزائر كشفت اليوم على انظمه اخرى. الجيش الجزائري يعتزز قدرته مؤخرا بمنظومه صينيه متطوره للحرب الالكترونيه. هنا كتسمى كاميونات عندهم رادارات باش كتسمى الى المغرب ارمى داك الطائرات الانتحاريه المسيره الانتحاريه داك الهاروب مثلا، باش كتسمى داك الرادار ديالو ما يبقاش كيشوف، كتسمى كيطيح في البلاصه، وحنا شفنا بان المغرب كذلك حتى هو شرا داك الانظمه الاسرائيليه سكاي دوم باش حتى هما لا صيفطوا شي طائرات ولا شي حاجه كلشي كيطيح، كتسمى ما كتبقاش عنده الهدف ديالو كيتلف، كتسمى كاع داك الالكترونيك ديالو كيطفى، وكتسمى داك الطائره ولا الطائره بدون طيار ولا كتسمى حتى شي صاروخ مثلا اللي عنده الالكترونيك باش يمشي للهدف ديالو اللي كيوصلوا للهدف ديالو داك الالكترونيك كيموت. حتى هما مشاو شراو واحد الانظمه صينيه ضد كاع الالكترونيك، الحرب الالكترونيه. هنا دابا كنشوفوا واش هاد الكابرانات كيضحكوا على راسهم، واش قادرين يديروا حرب مع المملكه المغربيه. وحنا كنشوفوا بان البارح داروا واحد الاجتماع ديال الوزراء
ومن تما حبسوا الدعم من عند كاع داك المواد الاساسيه اللي كتباع في الجزائر. كاع المواد الاساسيه اللي كانوا مدعموها حبسوها. كتسمى الشعب ما غاديش يبقاو في الطوابير، غادي يوليو الطوابير طوال ديك ساعتين. كان مثلا الصف فيه 500 متر، غادي يولي فيه كيلومتر. كتسمى هنايا كاين مشكل كبير لعند الجزائر، ما قادراش توكل الشعب ديالها، ولكن كتسمى كتبين العضلات ديالها ضد المملكه المغربيه، وغادي يبقاو مقابلين للمروك حتى يجيبوها في راسهم. كي قالتها كذلك البنك الدولي من خرج داك القرار ديالو على الاقتصاد الجزائري. فين ماشي هذا الاقتصاد الجزائري؟ فين ماشيه الجزائر؟ ماشيه للهاويه، وما عجبهمش الحال. قالوا بان راه المغرب هو اللي خلص تما اللوبيات ودار واحد الضغط ضد الجزائر باش خرجوا هاد القرار هذا ضد الجزائر، وحنا قوه ضاربه وحنا كذا وحنا كذا. المهم هذه هي الحقيقه، ما عندهمش باش يوكلوا الشعب ديالهم. في عهد بوتفليقه ما كانوش طوابير، دابا ولاو الطوابير. في عهد عبد المجيد حاشاكم وعهد شنقريحه الكابرانشاف كتسمى ولاو الطوابير، والطوابير غادي يزيدوا يطوالوا. هنا كذلك يشوفوا عاوتاني نشوفوا واحد من الجهه الدبلوماسيه عارفين بان راهم خاسرين، ولكن غادي يزيدوا يخسروا في هذا العام ديال 2022. علاش 2022؟ كاين 5 ديال الدول اللي تبدلوا في مجلس الامن الدولي، حيت كل سنه كاين 5 ديال الدول كيخرجوا و5 كيدخلوا، وهما كيكونوا 15. كتسمى 5 اللي كيكونوا رسميين اللي معروفين هما امريكا، فرنسا، بريطانيا وروسيا والصين، و10 ديما كيتبدلوا كل عام، كيتبدلوا 5 فيهم. دابا تونس اللي كانت عندها الرئاسه في مجلس الامن كملت لها في 31 ديسمبر اللي فات، ودابا 5 اللي دخلوا جداد. شكون اللي دخل جديد؟ دخل الغابون ودخلت الامارات، هادو بجوج عندهم قنصليات في الصحراء المغربيه. هاد الشيء راه ما غاديش يخدموا لصالح الجزائر. كاينه الباني اللي كذلك صديقه للمغرب، واخا كانت تعترف بالبوليزاريو في ذاك الوقت من كانت في العهد السوفيتي تحت داك تشاوشيسكو، ولكن من طاح داك تشاوشيسكو ذاك الوقت هذاك ما بقاتش كتعترف بالبوليزاريو، ولات كتميل عند الجهه ديال المغرب. وكان اعلن وزير الخارجيه ديالها في 2015 من جا لعند المغرب قال بان راه كيدعم الموقف المغربي ديال الحكم الذاتي وغادي يكون من الجهه المغربيه. كذلك البرازيل صديق كبير في امريكا اللاتينيه، هي الدوله الوحيده مع الشيلي في امريكا اللاتينيه اللي ما عمرها اعترفت بالبوليزاريو. وكذلك عارفين العلاقات الجيده مع البرازيل، وكاين حتى الارجنتين حتى هي ما عمرها اعترفت. المهم هادو 3 الدول اللي كاينين في امريكا اللاتينيه اللي ما عمرهم اعترفوا بالبوليزاريو. البرازيل صديق كبير عند المملكه المغربيه، وكذلك كاين الغانا اللي كانت حتى هي واخا اعترفت بالبوليزاريو، ولكن احنا عرفنا من مشى الملك محمد السادس نصر الله من دار الزياره ديالو في غانا، دابا ولات غانا كذلك عندها علاقات جيده مع المملكه المغربيه، وداك العلاقات ديال رابح كتسمى ما غاديش يجيو يصدعونا ولا يكونوا ضدنا. دابا في مجلس الامن يقدروا يعتمدوا الا على كينيا، ولكن كينيا شفناها اخيرا في القرار 2602 ما صوتت لصالح المغرب، ما جاتش مع الجزائر، ما انسحبتش كيف تونس ولا روسيا. وكذلك النرويج اللي هي غادي تكون عندها الرئاسه، واخا هكذاك مازال ما حطتش شي اجندا اللي فيها القضيه ديال الصحراء المغربيه في مجلس الامن. هنا راهم عارفين غادي ياكلوا العصا هنايا. المهم كلشي الدبلوماسيه لصالح المغرب. هنا كتسمى لهذا كيخرجوا العضلات ديالهم وباغيين يوريوا القوه ديالهم باش يسكتوا الحراك. دابا من جهه الدبلوماسيه ديال الكبرانات، هذا السيد هذا غبر ما بقاش كيبان، مول الكابا غبر، الصباط تقطع، شي كيقول فيه كورونا مشي يداوى في الالمان، بعدين كيقولوا مات، الله اعلم. المهم هذا السيد هذا غبر نهائيا. ملي فازت الجزائر بكاس العرب ما بقاش كيبان. هنا وقيلا راهم غادي يبدلوه حيت الهليكه الدبلوماسيه اللي جاب لهم العمامره ما جابوا والو لعند الجزائر، ولو فوز واحد في الدبلوماسيه، والو كلشي اللي دار مشالو في الخوال الخاوي، بهدل الجزائر. المهم كلاو العصا مزيان. وقيلا على داك الشيء ولاو خرجوا لنا بلاني هاد الايامات اللي كان هو غبر قبل، خرجوا هاد بلاني يمكن يديروا لنا بلاني. وهنا كيتسمى بان السي ناصر بوريطه غادي يكون جرى على 3
وعلى 3 ديال الوزراء الخارجيه ديال الجزائر اللي ما قدروش عليه، السي ناصر بوريطه مول المقص الذهبي. وإلا جابوا لنا هذا الكلب هذا المكلخ غادي تكون لصالح المملكه المغربيه، ويقدروا يديروها هاد الكبرانات، حيت الكبرانات مكلخين بلاد الحماق. شكرا لكم اخوتي المتابعه ديالكم، نتمنى هذه الحلقه تكون عجبتكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.